مرحبا بكم. اليوم نديرو شطيطحة دجاج، نديرو morceau زبدة مع الزيت، نقليو الدجاج تاعنا. بعد ما تقلى الدجاج تاعنا نضيفولو سنينه الثوم، نخلو الدجاج تاعنا يتقلى مع الثوم. ونضيفولو طماطم مصبره، حميصه، فلفل كحل وفلفل عكري حار. اللي حبت دير فلفل دريس دير فلفل دريس. نقليهم شوية. ونضيفو الكمية تاع الملح ونمرقو بالماء سخون حتى يتغطى لنا الدجاج تاعنا. نغطوها ونخلوها طيب. هنا بعد ما طابت لنا شطيطحة دجاج، بالصحة والراحة.